كانت قصة. بس لو في حد بيخاف من القصص المخيفة يقلب الفيديو. كان في زمن أسماء، كان في بنت قاعدة على التليفون شوية، واحد قاعد جنبها لابس كل حاجة اسود في اسود في اسود، مفيش حاجة فاتحة خالص، كله غامق، كله غامق، حتى كوتش غامق، كل حاجة فيه غامقة. فجريت على أوضة مامتها، قالت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقرأت قرآن ونامت. صحيت تاني يوم لقيته نايم جنبها، فصوتت ونادت على باباها ومامتها وأختها. هي كانت عندها 11 والأخت التانية عندها وأنا بخطط هم عندهم كم سنة؟ 5. خليها زي ما أنا. فنادت عليهم، بعد ما جم هو اختفى، وهي كانت تعملها كده، فايه ما شافتهوش وهو بيختفي، فعملت كده وهي مغمضة دي من غير ما تحطها، مغمضة دي كده كده، والتانية عاملة ايديها عاملة كده وشاورت بايديها، قالت لمامتها وباباها واختها في عفريت جنبي. فبصوا ما لقوش حد، فهي عملت كده ما لقيتش حد، ماشي. فبعد ما فمامتها فتحت النور وشافتها سخنة ولا لا، فطلعت مش سخنة، فخلت حد من اختها ينام جنبها، فهي اختها نامت جنبها. لقوا هما الاتنين العفريت اللي كانت شايفاه، فايه نامت، صحيوا لقوا العفريت، فايه خافوا. على فكرة في حاجات تانية بس انا هقولها في الجزء التاني. تاكل البيتزا، وحشتيني يا بيتزا، خلصت الحكاية، هبقى احكيها في الجزء التاني عشان لو وحشتني البيتزا.